يبدو أن الاتحاد الكويتي لكرة القدم اختار أن يرد بطريقته الخاصة على الانتقادات التي وجهت إلى طاقم التحكيم الكويتي بقيادة الحكم الدولي أحمد العلي بعد إدارته مباراة السعودية وإندونيسيا في الملحق الآسيوي المؤهل لكأس العالم 2026. بدلاً من الدفاع المباشر عن قرارات الحكم، أصدر الاتحاد بياناً رسمياً يشيد بالأداء التحكيمي ويعلن تكريم الطاقم بالكامل في خطوة تفهم على أنها دعم معنوي ورسالة رفض للانتقادات. البيان تضمن إشادة من رئيس الاتحاد الشيخ أحمد اليوسف الصباح، الذي اعتبر أن إدارة المباراة كانت بمستوى مميز، وأكد أنه سيقوم بتكريم الطاقم تقديراً لأدائهم. المباراة نفسها لم تخلو من الجدل، إذ شهدت احتساب 3 ركلات جزاء بعد العودة لتقنية الفيديو، 2 لأندونيسيا و1 للسعودية. رد اللاعب السعودي محمد كنو بعد حصوله على إنذارين متتاليين خلال لحظات قصيرة، ما أثار انتقادات من جماهير وإعلاميين سعوديين. وبينما رأى بعض المتابعين أن القرارات كانت صارمة وربما مبالغا فيها، أكد آخرون أن الحكم التزم بتطبيق القانون بدقة حتى لو كانت قراراته غير محبوبة جماهيرياً.